بعد كده. هو مش هيطلع، هو بياخد تحديات من زمان. مش فاكر بس المقاس كان غلط. حرس ديت كان نفسي يبقى حاجه جامده. كان حرس مين؟ احسن يا احمد كويس قوي. احسن يا احمد، احسن يا حسام، كمان هيا يا نعيم، كمان يا احمد. نعيم عمل ماتش طلقه، طالع طلقه من 12-0-1. ايه ده؟ كويس يا احمد، كويس يا حسام. اول تاني رابع، اول تاني رابع. ماشي.